قرنبيط بخلطة طعمها حكاية. كفر بخلطة حلوة جدا بطعم القرنبيط، واللي ما بيحبوش بعد الخلطة للكفر اللي عملناه ده هيعشقوه. قرنبيط طبق بتعمليه عشان يمشي بقايا الاكل اللي عندك البايت، وان شاء الله لما تعملي الطريقة دي الاكل اللي عندك كله هيتاكل وما هيترماش منه حاجة ان شاء الله. نبدأ الفيديو ونشوف طريقة الكفر وطريقة القرنبيط ككل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنشوف مع بعض ازاي عملنا التغليفة او الكفر الحلو اوي للقرنبيط اللي شفناه في الاول. ده كفر بيبقى مقرمش جدا من بره وحلو اوي من جوه، وكمان بطعم التوابل اللي عليه حلوة اوي، وتركيبته ككل كفر حلو. معايا قرنبيطة هنقطعها نحاول ان احنا منبهدلش الوردات. نشيل الراس بالشكل ده وبنسيب الوردات بحالها كده. لو حبينا بعد ما نسلقها ان شاء الله نصغرها، ونسيب كمان العود اللي فوق ده بعد ما بنسلق عشان ما تتبهدلش في السلق. بس الحته اللي زايده القوي دي وبنسيب العود دهوت فيها، وبعد ما بنسلق بنشيله. واذا حبينا نقسم الورده ديت اصغر من كده نصغرها بعد السلق ان شاء الله. نشيل بس حاجه زي كده بنشيلها بالشكل ده كده، والطرف الزايد القوي يعني ده لما نسلقها زي ما قلت بنخف العود ده شويه نصغره. ولو عايزه تقسمي الورده دي بنقسمها برضه عشان ما تتبهدلش وتتكسر في الميه اللي هنسلقها فيه بالشكل ده. دي القرنبيطه بعد ما نضفتها، ولو بيبقى فيه بعض يعني اعطاب او عك بيبقى في من عرضها في السوق او في المحلات او كده، برضو بتشيليه الاول. القرنبيطه دي كانت نضيفه هي زي الفل، بس لو موجود بنشيله الاول قبل ما بنقطعها. اغسلها وعشان نحطها للسلق. ومعايا على البوتاجاز حله فيها ميه بتغلي، هنزل فيها بنص معلقه ملح، معلقه صغيره كمون، معلقه صغيره سكر، وهننزل بالقرنبيط. في حد بيقول ما نحطش الكمون عشان ما يغيرش لونه، ما هو كده ولا كده هيتغلف، بس الكمون ما بيخليش القرنبيط يعمل انتفاخات. بدأ يغلي اهو، حطينا القرنبيط، الميه بطلت تغلي فالوقت بدأ يغلي اهو. ان شاء الله معاه لما يستوي وهنحسب له قد ايه باذن الله. وطبعا كل قرنبيط بيختلف عن التاني، بتبقى في قرنبيط طري وفي قرنبيط بيبقى مش طري فبياخد وقت في السليق. وطبعا لما تسلقيه وهتعمليه على طول بيفرق عن لو هتسلقيه وتفرزيه. تسلقيه وتفرزيه بيبقى تقريبا نص المدة اللي احنا هنسلقه ونعمله فيها على طول، لان هو لما بيتحط في الفريزر البرودة بتعلي تسويته وبيبقى كأنه مسلوق جامد في المية هنا. فاحنا ان شاء الله انا هعمله على طول، فعشان كده ان شاء الله هسيبه لما ياخد سواه كامل، وان شاء الله بعد كده نشوف خد قد ايه في التسوية. زي ما قلت القرنبيط نفس نوعية القرنبيط بتفرق، وطبعا الملح والكمون والسكر للكمية اللي عاملاها دي. طبعا بتحطي على حسب ما انت هتعملي قرنبيط، هتعملي اكتر من كده اقل. احنا معانا ان شاء الله لما يستوي وباذن الله هنعمل الكفر اللي هنغلفه بيه. ده القرنبيط اهو بعد ما اتسلق. قسمت الكبيرة 2 وشلت العود يعني الحتة الزايدة اوي من فوق كده. بقى جاهز اهو ان شاء الله عشان نحطه في الكفر ونحمره على طول. معايا بقى الكفر، كفر حلو جدا، مكوناته حلوة قوي ونتيجته بعد كده تبقى زي الفل. معايا كوباية الا تلت دقيق،
هكملها بمعلقتين نشا، معلقتين مليانين على الاخر كده. طبعا الدقيق والنشا على حسب الكميه، يعني دول اللي معايا للقرنبيطه اللي شفناها في الاول دي. وهنزلهم في الطبق ده كده، وهنزل عليهم بمعلقه صغيره ملح، معلقه مليانه، نص معلقه كزبره ناشفه، نص معلقه من معالق التوابل، معلقه مش مليانه قوي كمون، معلقه التوابل برضو، نص معلقه من معالق التوابل فلفل اسمر، لان احنا عشان البيض بنحط بيض، نص معلقه فلفل اسمر، شبت وكزبره خضراء. حط كده حوالي 3 معالق الكميه اللي عاملاها دي برضو. ومعايا بيضتين وفيهم بيضه بلدي يعني صغيره، انت ممكن تعمليها بيضه زي الكبيره دي، يعني بيضتين كبار. هنخلط الاول المكونات الجافه دي، قد ايه، نشا، ملح، كمون، كزبره، فلفل اسمر، شبت وكزبره خضراء. بعدين البيضتين، حاطين طبعا الملح والفلفل الاسمر. ننزل بالميه لما نوصل لسمك القرنبيطه، ينفع تشيل يعني يترفع على القرنبيط ويتحط في الزيت. لما نحط ميه ونخلط بالشكل ده، بقى الخليط بالشكل ده او الكفر سمكه بالشكل ده. كوبايه الا تلت دقيق عليهم معلقتين هرميين نشا، خدوا مننا كوبايه الا ربع ميه. هضيف نص معلقه من معالق التوابل كركم، ونص معلقه شطه. الشطه دي اختياري على حسب ما بتحبي. وهنخلط الكفر بعد إضافة الشطة والكركم، والوقت يبقى معانا كفر صح الصح. نغلف بيه القرنبيط، هيبقى بيه روعة إن شاء الله. ومعايا على البوتاجاز صينية فيها زيت، هنقلب خليط الكفر تقليبة قبل ما نحط فيه القرنبيط. هننزل القرنبيط في الكفر ونغطي القرنبيطة كويس بالكفر زي ما انتم شايفين كده. بالشكل ده ننزلها بالراحة كده اهو. ونهدي النار طبعا عشان الزيت حامي والقرنبيط ما يتلهبش اما تكملي الصينية. طبعا احنا معانا القرنبيط مستوي، والكفر ده فيه نشا وبيض ما بياخدش وقت. لو في حاجة من الكفر بتقع في الزيت كده اول باول نحاول نشيلها، عشان بتحمر عن القرنبيطة، ما تخليش شكل القرنبيط مش حلو. ننزل الكفر بين فروع الوردة نفسها بالشكل ده. اللي ما بيحبوش القرنبيط يجوا بقى وجربوا الكفر ده، وبعد كده يشوفوا هيبطلوش يعملوه يوميا، يعني هيخزنوه طول السنة. ده طبعا بيبقى طبق جانبي، يعني طبق انت عندك لو عندك اكل بايت
فنبقى عايزين نعمل حاجة يعني زي مقبلات. ده طبق من ضمن المقبلات اللي ممكن نعملها جنب اكل بايت عندنا وعايزينه يتاكل يعني. الشكل ده ننزلها بالمعلقة، والمعلقة اللي يبقى فيها نحطها على القرنبيط، يعمل لها سمك في الكفر. نار وسط، وبعد ما بنخلص راس الصينية بنعلي النار شوية، لانه زي ما قلت القرنبيط مستوي والكفر ده ما بياخدش حاجة وبيستوي على طول. بنهدي النار. طبق عليه منديل مطبخ، شوفوا ما شاء الله. اللي ما بيحبوش القرنبيط يجربوا طريقة الكبر ده، وبعد كده يحكوا لنا عن حالهم مع القرنبيط شكله ايه. ان شاء الله حاجة حلوة قوي وريحته روعة. ريحة الشبت والكزبرة الخضراء مع التوابل اللي محطوطة عليه حلوة قوي، حلوة جدا. ده طبعا بنعمله جنب اكل بايت، عشان يعني عايزين الاكل يتاكل، هيتاكل ان شاء الله. وكمان ينفع ساعة السحور بالعيش، بيبقى حلو جدا. بين كل دور ودور بتشيل اللي بيقع من الكفر ده في الزيت عشان ننضف الزيت. خلاص كده سبحان الله الكفر على قد القرنبيط. يعني مقادير الكفر اللي انا عملتها دي وشفتوها لقرنبيطه زي اللي معايا دي. لو هتجيبي اكتر تضاعفي او تزودي على حسب القرنبيطه، ولو القرنبيطه اصغر بتقللي شويه. وطبعا القرنبيط عشان هيتعمل على طول زي ما سويته تسويه كامله، قعد 10 دقايق من بعد الميه ما بدأت تغلي. لو هتخزنيه من 4 ل5 دقايق بالكتير بعد الميه بتغلي وبتطلعيه. لما تخرجيه من الميه السخنه يبقى جنبك ميه بارده وتحطها عليه كده، يعيش معاكي في الفريزر وتطلعيه في اي وقت تعمليه كأنك سلقاه وبتعمليه على طول طازه. كده بالشكل ده بتوقفي القرنبيط على الجنب كده. المهم انك تحمريها من كل ناحيه. طعمه ومقادير ظبط يعني. ان شاء الله لو تجربوا المقادير دي هتشوفوا هي قد ايه مظبوطه، وهتخليكم ان شاء الله اللي ما بيحبش القرنبيط يعشقه. يعني مهما نحور في القرنبيط ونحاول نتفادى ان هو ما يتحطش في الزيت، سبحان الله ما بيبقالوش طعم غير لما نقليه. نعمله صينيه، نعمله بصلصه، نعمله ما بيبقاش حلو، وبنسميه يعني طبق مقبلات فعلا الا ما بيتحط في الزيت. ده الشكل النهائي للقرنبيط بالتتبيله اللي ان شاء الله لو جربتوها مش هتبطلوا تعملوها. عندك الاكل البايت اللي عندك ان شاء الله جنب الطبق ده مش هيتبقى منه حاجه. بنعمل طبق مقبلات عشان نسحب بيه الاكل البايت ده من احسنهم ان شاء الله. قرنبيط بتتبيله او كفر في منتهى الطعام وفي منتهى الجمال. اللي ما بيحبوش القرنبيط بقى يجربوا ويحكوا لي بقى عن حالهم بعد كده ان شاء الله مع القرنبيط شكله ايه. طريقة حلوة جدا والمعايير مظبوطة بالمسطرة زي ما بقول قبل كده. المعايير اللي عملتها النهاردة دي لو دقتوا القرنبيط يعني مش ناقصه حاجة خالص. ما شاء الله حاجة زي الفل. وبعدين هو مفيد جدا يعني ما نستقلش بيه. والطريقة كمان اللي عملنا بيها الكفر دي هتخليكي تعشقيه زي ما انا كده بحبه وبموت فيه. جنبه شوية بطاطس متحمرة وطبق سلطة على الحتتين اللحمة اللي باقيين عندك او حتة الفرخة
وهيتسحب الاكل البايت ومش هيتبقى منه حاجة بالشكل ده. طبق مقبلات من احسن طعم الاطباق اللي ممكن تعمليها وتمشي عندك اكل بايت ما يتبقاش منه حاجة خالص. ده كان الشكل النهائي للقرنبيط وطريقة الكفر اللي عملناها. وزي ما قلت وبأكد ان لو هتعمليه على طول من بعد المية ما تغلي 10 دقايق، ولو هتفرزيه من بعد المية ما تغلي من 4 ل5 دقايق، ويكون جنبك مية باردة تحطها عليه. هتخرجيه في اي وقت من الفريزر تعمليه كأنك لسه سلقاه على طول، زي اللي احنا عملناه كده بالظبط النهارده. ده طبق القرنبيط، الطبق المقبلات اللي بنعمله عشان نمشي بيه الاكل البايت. وعندنا اطباق تانية كتير ان شاء الله باذن الله هنعملها في الايام اللي جايه. ويا رب الفيديو يعجبكم، وان شاء الله تجربوا وتحكموا على طعم القرنبيط بنفسكم. وكل سنه وانتم بالف خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.